Coucou les amis, dans la dernière vidéo كنا هضرنا على comment insérer un tableau. وريتكم كي ديروا ajouter un tableau, comment modifier le style et les couleurs, comment orienter le texte dans un tableau et même comment trier dans un tableau. Aujourd'hui غادي نهضروا على l'insertion des images. غادي نوريكم كي ديروا insérer l'image في Word وكي ديروا تخدموا عليها. بون منين غنبركو هنا عندي ان تو بتي طابلو فيه دو شوا، سوا غادي نانسيري ليماج من لورديناتور اللي تنخدم عليه، سوا غنانسيري اون ايماج ان لين، وفي هذه الحاله غادي نحتاج لا كونيكسيون. بون غادي نانسيري ليماج من لورديناتور اللي تنخدم عليه. جو في شوازير سيت ايماج. ليماج اي ديجا انسيري. كي كنت قلت لكم راه اون فوا كان انسيري اي حاجه في الوورد تيعطيني لوتي ديالها. انا ما بقيتش في انسيرسيون، انا وليت في اوتي ديماج. دابا عندي بزاف ديال لي تروك غادي نشرحهم لكم فيت في، لحقاش هما ساهلين وخصهم غير لا براتيك بور لي ميتريزي. بون اول حاجه غادي نبداو بها هي نوريكم ليماج تقدروا تلعبوا بها كما بغيتو، تقدروا تكبروها، تقدروا تصغروها، تقدروا تقلبوها، اللي بغيتو تقدروا ديروه في ليماج. ثاني حاجه غادي نمشيو لهاد سوبريمي لاغيير بلان. هاد سوبريمي لاغيير بلان لاش كتصلح باش كتسوبريمي لنا كاع داكشي اللي حنا ما باغيينوش في ليماج ديالنا، باش كنحصلوا في التالي غير على ليماج اللي حنا باغيين. باغ اكزومبل انسيرينا شي ايماج فيها شي اغيير بلان ما عجبناش وبغينا نسوبريميوه، ولا بغينا نديرو دي موديفيكاسيون في ليماج ديالنا، كنبركو عليها كتدينا دو هاد سوبريسيون دو لاغيير بلان. اول حاجه عندنا هي ماركي لي زون ا كونسيرفي. باغ اكزومبل سوبريميت شي اغيير بلان في ليماج ديالي وبغيت شي حوايج نخليهم، كنبرك على ماركي لي زون ا كونسيرفي وتنجي ليماج وتعطوني هاد لو ستيلو. جو تراس لو تريب هكا وهما تيرجعوا لي داكشي اللي باغا انا نخليه. بغيت نسوبريمي دي زون ما عجبنيش، راه غير كنتراسي عاوتاني ان تري وهما تيسوبريميو لي داكشي اللي ما باغيتش. بغيت نحيد الماركاج اللي درت، كنبرك على سوبريمي لو ماركاج، جو كليك في هاد لو موان، ها هو ترجع الصوره كي كانت، و جو كليك في هاد لو بلس، ها هما غادي يزولوا ديك لاجو اللي درت. سي جامي بغيت نكونسيرفي لي موديفيكاسيون اللي درت على هاد ليماج هادي، تنبرك على كونسيرفي لي موديفيكاسيون. سينا كان انيوري توت لي موديفيكاسيون، وهي اللي غندير انا دابا باش ترجع لي ليماج كي كانت ونكملوا الخدمه ديالنا. maintenant غادي ندوزو لا كوريكسيون. كوريكسيون كتصلح باش يا اما تنزيدو في لا لوميير ديال ليماج وتنزيدو نردوها نت، يا اما كنديرو لو كونترير تنظلموها وما تبقاش نت. باغ اكزومبل ها نتوما هنا تشوفوها هي ولات بلو كلير، زدناها في الضو، وهنا ها هي دي ما بقاتش، قسنا لها من لا لوميير وما بقاتش باينه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه نقدو نلعبوا على لي كولور و لي ستيل ديال هاد ليماج ديالنا، سوا نبدلوا لي كولور ديال شنو كاين داخل ليماج، سوا كنبدلوا لا كولور ديال ليماج كامله. سي بون. لا ترويزيام شوز غادي ندوزو ليها هي هاد افي ارتستيك. بالنسبه لهاد افي ارتستيك دي زيفي عندنا نقدروا نديروهم على ليماج. باغ اكزومبل انا هاد تكستور عجباتني، جاتني زوينه. سي بون. هنا سي بور كومبريسي لا تاي د ليماج، راها باينه، وهادي بور remplacer ou bien changer l'image، تبدلوا ليماج بايماج وحده اخرى. وهنا بور سوبريمي ولا ignorer toutes les mises en forme اللي درتوهم على ليماج ديالكم. دابا غادي ندوزو للستيل ايماج، ستيل ديماج. غنبداو بهاد لو بوتي طابلو. عندنا بزاف ديال لي ستيل ديماج، نقدروا نختاروا منهم اللي بغينا. باغ اكزومبل انا غادي نختار هاد لو ستيل هذا،
بون بالنسبه لهاد لو ستيل ديماج اللي اختاريت، نقد نبدل لا كولور البوردور، كيما نقد نبدل ليبيسور. بالنسبه لهاد ليماج عندي دي زيفي ديماج، نقد ندير اي افي بغيت، دي زومبر، دي ريفليكسيون، دي لوميير. بون انا ما نقدش ندوز على كل حاجه بوحديتها ولا نوريكم كل شيء. سي افو دو براتيكي، ديما تنقول لكم لا براتيك هي اهم حاجه. انسيريو اون ايماج وجلسوا ودوزوا على كل شيء، اكتشفوا، حطوا لو كورسور، قراو باش هكا انغيستريو كاع لي زونغلي ديال الورد في دماغكم، وملي تبقى تحط قدامكم شي حاجه ما تخافوا منها ما والو، غادي تبقاو تمشيو ديريكتومون شنو نتوما باغيين. سي بون، غادي ندوزو لا ديسبوزيسيون ديماج. هاد لا ديسبوزيسيون ديماج كتولي ليماج كونسيديري كوم سمارت ار. هاد سمارت ار راها كاينه في انسيرسيون، ها هي دي. عاد غادي ندوز ليها وعاد غادي نشرحها، مي بون ما غاديش نقز لكم عليها هنايا. باغ اكزومبل هادو هما لي سمارت ار. جو في شوازير سو موديل، منين غادي نبرك عليه غادي يعطيني اوتي دو سمارت ار، لحقاش هو ولا كيعتبر هاد ليماج اوطون كو سمارت ار. سي بون، هادشي اللي بغيتكم تعرفوا بالنسبه لهادشي كامل. اون فوا انسيري سمارت ار غادي نشرحو ليكم اون ديتاي. نرجعوا ليماج كي كانت وندوزو دابا للبوزيسيون ولا بياج. بوزيسيون ابياج خص مع لا فوتو يكون عندنا ان تكست. باغ اكزومبل غنصغر هادي باش يبان لكم، غنجي لهنا، باردون، غنجي لهنا و جو في كولي ان تكست اللي هو عندي ديجا حتى التالي ديال لا باج. بون هنا ما بغيتش واحد اخرى. ها نتوما كتشوفوا ليماج ديالي هنا. انا ليماج بغيتها تجيني في الوسط ديال لو تكست، ما لقيتش اوتي ديماج. ملي ما تلقاوش اوتي ديماج ما تخافوش، غير بركو في ليماج غادي تردكم الاوتي ديماج. بركو في ميزون فورم غاديو البوزيسيون، تقدروا ديروا لو تكست ليماج هنا، تقدروا ديروها او ميليو، ها هي دي. تقدروا ديروها ا droite، تقدروا ديروها ا gauche لتحت اون با ولا او ميليو ديال التكست. مهم على حسب نتوما شنو ما بغيتو. بالنسبه للابياج عندنا ان تكست بحال هكا، عندنا ليماج، بغينا ليماج تكون ديغيير لو تكست، تنبركو عليها. نتوما كتشوفوا ليماج اللي ديغيير لو تكست، بغيناها تكون دوفون لو تكست، بغيناها تكون ا ترافير، بغيناها تكون اون با ولا اون او. مهم هاد لابياج والبوزيسيون تحتاجوا لو تكست مع ليماج، وتلعبوا على لا بوزيسيون ديال لو تكست سولون ليماج و لابياج ديال لو تكست سولون نوتر ايماج. سي بون، انا جي سوبريمي لو تكست ورديت ليماج كيما كانت. بالنسبه لورغانيزي هادشي اللي خاصكم تعرفوا عليه، غير البوزيسيون و لابياج. عندنا هادي سي بور بيفوتي ليماج ا droite ou à gauche verticalement horizontalement او لا من هنا كما وريتكم في الاول. بالنسبه لهاد غواني راه عندنا بزاف ديال لي فورم، تقدروا توانيو ليماج لا فورم اللي بغيتو. باغ اكزومبل هكا اون كروا. تري بيان. عندنا هنايا لا هوتور ou la largeur ديال لا فورم. تقدروا تلعبوا على لا هوتور ولا لارجور من هنا او لا من هنا كما وريتكم في الاول. سي بون، وبهذا غنكونوا سالينا ليماج. دابا غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى. maintenant je vais insérer une forme. عندنا هنا بزاف ديال لي فورم، نقد انسيري اي فورم بغيت. باغ اكزومبل جو في انسيري سيت فورم، ها هي دي. كيعطيونا هاد الكروا هادي، نقدروا انسيريو لا فورم كيما بغينا، رقيقه غليظه. سي بون.
نقدو هاهما دو عطاونا اوتي دو ديسان. بون جو بونس كو هادشي صافي واضح وباين لحقاش راني ديجا شرحتو في لو طابلو في ليماج، دونك ما نعاودش نشرحو في اوتي دو ديسان. غنشرح لي واحد الحاجه. نقدو بحال دابا هنا نكتبو ان تكست في هاد لا فورم اللي انسيرينا. هنا راه عندنا لورينتاسيون دو تكست، نقدو اورينتيو لو تكست ولا نالينيوه ادغوات اغوش اللي بغينا. صافي تبقي راكم عارفين من هنا سنبدلو لو ستيل ولا فورم. هنا لو رومبليساج لو كونتور لي زيفي، هادشي راه باين واضح ما نحتاج نعاود نشرح. دابا عندنا سمارت ارت. هنا كاينين دي غرافيك اون كليك كيعطيونا هاد لو طابلو هذا. بون بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا دي زورغانيغرام، اللي كيستاجيو كيبغيو يديروا دي زورغانيغرام ديال لا سوسيتي اللي كانوا كيستاجيو فيها، اولا الناس اللي كيكونوا خدامين تيبغيو يديروا دي بيراميد دي ليست، وورد بروبوزات علينا هاد لي سمارت ار باش تسهل علينا الخدمه واجدين. باغ اكزومبل غادي نمشيو ليارشي باش نختاروا ان اورغانيغرام كوم سا اوتوماتيكمون كنمشيو لاوتي سمارت ارت. هنا تلقاو دي موديل دوطخ موديل. الا ما عجبناش هذا لو موديل ديالنا نقدو نموديفيوه. هنا عندنا لي ستيل نقدو نديرو في لو ستيل اللي بغينا. وهنا اون بو موديفيي بيان سور لي كولور. هادشي اللي عندنا في كرياسيون. دابا غادي نمشيو لا ميز اون فورم. واحد الحويجه نسيت ما هضرت عليها كرياسيون. بالنسبه لهاد ديسبوزيسيون هادي الا بغيت نبدل لا ديسبوزيسيون ديال لورغانيغرام ديالي، اولا الا بغيت نردها ستاندار. هنا الا بغيت ناجوتي اون فورم باغ اكزومبل، هنا بغيت نزيد نبرك فيها و جو في اجوتي اون فورم. نقد ناجوتي اون فورم هنا، نقد ناجوتي اون فورم هنا. فين ما بغيت كان اجوتي لي فورم. هادو هما لي فورم. بالنسبه لهذا نقد نجبدو من فولي تكست. صافي هادشي اللي كاين باش عاد غادي ندوزو لا ميزون فورم. بالنسبه لا ميزون فورم راها ولات معروفه عند كلشي. هنا فين كنقدو نبدلو لي ستيل ديال لي فورم ديالنا، لي كولور، لي زيفي. وتا بالنسبه للكتابه اللي كنكتبو كنقدو نبدلو لها لي ستيل ديالها من هنا. هنا حاجه واحده اخرى عندنا زايده هي هاد موديفيي لا فورم. نقدو هاد لا فورم ريكتانغولار ما عجبتناش نقدو نبدلوها نديرو لا فورم اللي بغينا. نقدو نكبرو ولا نصغرو من هنا. و لو تكست نقدو نكتبوه من هاد لو فولي اولا نقدو نكتبوه هنايا. نقدو نكتبوه هنا اولا نقدو نكتبوه هنايا باغ اكزومبل. سي بون هادشي اللي كاين في سمارت ارت واللي خاصكم تعرفوه. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى، اجوتي ان غرافيك، لانسيرسيون دي غرافيك. بون انا غادي نشرح لكم هاد لي غرافيك بحال دابا فاش كنا كنقراو، ولا بالنسبه للناس اللي مازالين كيقراو ولا الناس اللي خدامين. بوغ انسيري ان غرافيك تيعطيونا واحد الجدول ديال المعطيات و تيقول لك مثلوا ليا سو فورم دي كورب اولا دي بار ولا على شكل ان سيركل. هادشي اللي كيديروا لنا الجرافيك هنا في الوورد. بون انا غادي نختار مثلا دي كورب ونختار لو موديل اللي بغيت. باغ اكزومبل نختار هذا وغندير اوكي. نوتر غرافيك اي انسيري وعندنا واحد لا فوي اكسل. اكسل مازال
ما درتش عليه اون فورماسيون بالنسبه للناس اللي ما تعرفوش يخدموا به. غنوريكم غير لو كونسيبت كي ديروا تموديفيو هنا، كي ديروا تخدموا باش تحصلوا على هاد لي كورب هادو، باسكو هاد لا فوي اكسل هنايا راه هي لا باز دو دوني ديالنا، لا باز دو دوني باش كيخرج لينا هاد لو موديل هذا ديال لي كورب. حاجه واحده اخرى بالنسبه لهاد ا بي سي دي اللي عندي انا ادغوات، نورمالمون خصهم يكونوا اغوش، مي عندي واحد لو بروبليم باردون في الانستالاسيون ديال لوجيسيال انستاليت فيرسيون عرب، جي با في اتونسيون مي جو في اسيي دو ريزودر سو بروبليم بيان سور. ندوزو للطريقه ديال الخدمه. الطريقه ديال الخدمه فاسيل. بون كي كتشوفوا هنا ها هي كاتيجوري 1 2 3 و 4 ها هما هادو. سيري 1 2 3 هما هادو، راه سيري 1 بالزرق، 2 باورانج و 3 بالغري باش كنفرزو بيناتهم. وهنا عندنا لا باز ديال دوني ديالنا باش كيترسموا لينا هاد لي كورب كيما قلت. نقدروا نبدلوا باغ اكزومبل هاد كاتيجوري 1 نبدلوها باغ اكزومبل نخدموا على بيسكو حنا دابا في كورونا، نديرو كورونا 1 في لا فوي اكسل. الخدمه ما كتكونش انني نكتب كورونا 1 وننزل هنا ونكتب كورونا 2 وننزل هنا 3 و 4. لا لحقاش اكسل كيخدم بدي فورمول، راه il suffit انني نحط لو كورسور ديالي هنا تخرج لي هاد الكروا ونسيليكسيوني هادو كاملين، وهما كي كتشوفوها هما دو تبدلوا وهبطوا نيميروطاسيون صحيحه دو 1 ا 4. Après Word راه غادي ندير لكم الاكسل و vous allez comprendre هاد لي فونكسيون هاد لي فورمول اللي كيخدم بهم اكسل. سيري 1 نقد ندير تيب 1 باغ اكزومبل. الا بديت بتيب 2 راه غادي نمشي هكا يعطيني تيب 3 تيب 4، لحقاش كي قلت لكم هو كيخدم بفونكسيون بدي فونكسيون باش ما بديتيلو تيزيد واحد على داكشي اللي عنده. je vais vous expliquer après. غادي نبدل هاد لا باز دوني ديالنا، غنبدل لي نيميرو، غادي نشوف لو شونجمون اللي غادي يوقع ليا في هاد لي كورب هادو. دابا غادي نمشيو لا باز ديال دوني غنموديفيو هاد 4.3 غنردوها 2، هنا غنردو 1.5 باردون، ندير هنا 1.5. هنا غادي نردو 4 وهنا غادي نردو 6. هانتوما كي كتشوفوا شتيو ها هي دي لا كورب ديالي تبدلات. بغيت ندير باغ اكزومبل 8 راه غادي يزيدها لي شحال ما بغيت. انا بديت ب8 غندير 5 وغندير باغ اكزومبل 2 وغادي ندير 3.5. هاهي موديفيات. تيب 4 نبدلو حتى هو نديرو له 6. شتيو ها هو تبدل 4 اي هنا نديرو 2. سي بون. شتيو لي كورب ديالنا تيتبدلو سولون لا باز دوني. سي بون هادشي اللي خاصكم تعرفوا. دابا غادي نفيرميو هاد لا فوي اكسل وغنشوفوا شنو عندنا هنايا. بون عندنا اجوتي ان اليمون غرافيك هنا. سي جامي بغينا نزيدو لا طابل دوني في الغرافيك ديالنا، بغينا نديرو كوادرياج اللي بغينا كنديروه من هنا. هادشي غير لا براتيك و سو سون كو دي ستيل، يعني اللي بغيتوها راه غادي تلقاوها هنايا. بالنسبه لا ديسبوزيسيون عاوتاني نفس الشيء. هنا دي كولور، عندنا دي كولور ديفيرونت في الاول، وهنا الكولور والديغرادي ديالو. هنا الا بغيتو تبدلوا لو ستيل ديال الجرافيك ديالكم، وهنا الا بغيتو تموديفيو لي دوني راه يعاود يخرج لكم هاد لا فوي اكسل، لحقاش هنا عندنا لا باز ديال دوني. بالنسبه
الاوتي دو جرافيك في كرياسيون راه كيما عارفين بحال ايماج، بحال سمارت ار، بحال طابلو. في هاد لا كرياسيون كنبدلو لو ستيل و لي كولور ديال ديك الجرافيك ديالنا. بالنسبه لهاد موديفي لو تيب دو جرافيك، الا بغينا نبدلو هاد لو جرافيك بان اوتر ستيل هكا ولا هكا، لو ستيل اللي بغينا. بون انا جو في با شانجي. و دابا غادي ندوزو لا ميز ان فورم. في لا ميز ان فورم سي جامي جو في سيليكسيوني بحال دابا هاد لو تيب 4، راه ديجا كيبان هنا انني كنخدم على لو تيب 4. هنايا ميز ان فورم دو لا سيليكسيون تخرج لي هاد لا باغ هنايا فيها هادو. بون هادشي هذا اللي هنا هو هذا اللي كاين هنا. تري بيان. و ريتابلير لو ستيل دوريجين هي نرجع لو ستيل كي كان. منين ندير شي ميز ان فورم وما تعجبنيش غادي نجي لهنا ونبرك وغادي يرجع لي لو ستيل كي كان. صافي هنا لا كورب الا بغيت نبدل لها لا كولور ولا بغيت نديرها باغ اكزومبل بشي ستيل. وبالنسبه للبوزيسيون ولا بياج راه شرحتهم في ايماج. الا كان عندنا ان تكست وبغينا هاد الجرافيك يبان تحت من لو تكست ولا فوق من لو تكست ولا اليني مع لو تكست، سي بون هادشي هذا راه باين. خاصو غير لا براتيك و تيولي ساهل بزاف، تتولي تقدر اي حاجه في لو دوكيومون وورد ديالك.